هلا حبايبي الحلوين طلاب الصف الأول ابتدائي. هسه وصلنا لبط وطيور. شنو عندنا يا حرف الأط. حرف الأط هذا حرف الأط نقول أط. ابو أط بط. بط شوفوا حرفين بط. هذه البط يا حلوين بط. وهذا حرف الأو فوقه فتحة ينقري شنو عندنا يا حرف أط فوقها ضمة طو. وإي طيو وأو طيور وأر طيور. الطؤ طا والرؤق طارق. إيؤق يق وأو يقو وإل يقول طارق يقول. إفوئي في الدؤ دا وأر دار. هنا صارت دار حطينا لها النؤ دارنا. بؤط بط. افوئي في الدؤ دا وأر دار في داري. هذا فوقه ضمه لو ينقري لو هو حطينا له ضمه ينقرأ لو. لؤط لط وإف لطف. وإي لطفي في داري لطفي وز وإز وز. افوئي في الدؤ دا وأر دار في داري. الطؤ طا واللؤب طالب في دار. الطؤ طا واللؤب طالب. بؤل بل وإب بلب وإل بلبل. بؤل بل وإب بلب وإل بلبل. الطؤ طا واللؤب طالب. طؤ طا وأر طار في داري طالب بلبل. بلبل طالب طار. نعيدها مرة ثانية. بط وطيور. طارق يقول في دارنا بط. في داري لطفي وز. عفوا حبايبي. في داري طالب بلبل. بلبل طالب طار. لنا حبايبي خلص درسنا لهذا اليوم. انتظروني فيديو جديد. مع السلامة.